شفتوا العظمة اللي انتوا شايفينها دي؟ عملنا كبدة بطريقة جميلة جدا وبطريقة تحفة. لو دخلت اتفرجت على الفيديو كامل ما تنسانيش في لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد انا بنزله. وعملنا طبعا جنبها مكرونة سباكيتا ونزلنا كده على وشها بالكبدة. لو عجبك الفيديو حط لايك وشير وسبسكرايب ودعوة حلوة منك لاختك، واشوف وشكم على خير. وكل سنة وانتوا طيبين بمناسبة عيد الكبير، واللهم يبلغنا كده العيد الكبير على خير وسلام وأمانة، وما يفرقش أي حد ما بيننا أبدا يا رب. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة، باي باي.